ثم يغسل يديه مع المرفقين وأظهاره 3 ولا يضر وسخ يسير تحت ظفر ونحوه، ويغسل ما نبت بمحل الفرد من أصبع أو يد زائدة، ثم يمسح كل رأسه بالماء مع الأذنين مرة واحدة، فيمر يديه من مقدم رأسه إلى قفاه، ثم يردهما إلى الموضع الذي بدأ منه، ثم يدخل سبابتيه في صماخي أذنيه ويمسح بإبهاميه ظاهرهما، ويجزئ كيف مسح. ثم يغسل رجليه 3 مع الكعبين أي العظمين الناتئين في أسفل الساق من جانبي القدم. ويغسل الأقطع بقية المفروض لحديث إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، متفق عليه. فإن قطع من المفصل أي مفصل المرفق غسل رأس العضد منه، وكذا الأقطع بمفصل كعب يغسل طرف ساق. طيب، قال ويغسل الشعر الظاهر من الكفيف مع ما استرسل منه. طبعا على سبيل الوجوب، يعني وجوبا، الحكم في هذه المسألة الوجوب، ويخلل باطنه استحبابا. وقالوا في المذهب يكره له أن يغسل باطن لحيته الكثيفة، حكموا بالكراهة، يكره له أن يغسل باطن لحيته الكثيفة. قال ثم يغسل يديه مع المرفقين وأظفاره 3. قال وأظفاره، قالوا حتى وإن طالت هذه الأظفار فلا بد من غسلها، وابن حمدان في الرعاية حكى الإجماع على ذلك. ولا يضر وسخ يسير تحت ظفر ونحوه، طبعا للمشقة، قالوا ونحوه كما لو كان داخل أنف أو كان في رجله شق وبداخله وسخ ويعسر عليه إخراجه، فهذا يشبهه في الحكم. ويغسل ما نبت بمحل الفرض من إصبع أو يد زائدة، قالوا لأنه تابع لهذا المحل فهو فرع عن الأصل ويعطى حكمه. قال ثم يمسح كل رأسه بالماء، وهنا قيد، قالوا بغير فضل يده، يعني بماء غير فضل يده، لما جاء في الصحيح ومسح رأسه بماء غير فضل يده مع الأذنين مرة واحدة، فيمر يديه، ثم ذكر كيفية المسح وهي واردة في حديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه. ثم قال ويجزئ كيف مسح، يعني كان يقول الصورة المطلوبة هي هذه، ولكن لو مسح بأي طريقة أخرى أجزأه. ثم يغسل رجليه 3 مع الكعبين أي العظمين الناتئين في أسفل الساق من جانبي القدم. قال ويغسل الأقطع بقية المفروض. طبعا الأقطع هنا له 3 صور، ذكر هذه الصورة الأولى ويغسل الأقطع بقية المفروض، فلو قطعت يده من دون المرفق وبقي منها شيء فإنه يغسله. قال ويغسل الأقطع بقية المفروض لحديث إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، وللقاعدة الميسور لا يسقط بالمعسور. الصورة الثانية قال فإن قطع من المفصل أي مفصل المرفق غسل رأس العضد منه، يعني لو كان القطع من رأس المرفق ولم يبق منه إلا رأس العضد قالوا فيغسل رأس العضد. قال وكذا الأقطع من مفصل كعب يغسل طرف ساق وجوبا. طيب الصورة الثالثة قالوا إذا لم يبق شيء من محل الفرض، يعني الصورة الأولى بقي شيء من محل الفرض، والثانية قطع من المفصل اللي هو محل الفرض، والثالثة لم يبقى شيء من محل الفرض بأن كان القطع فوق المرفق، فما الحكم؟ سقط الغسل. هل يسن له مسحه بالماء؟ حكاه بعضهم وجها في المذهب قياسا على ايش؟ الحقوه بفرع آخر ما هو في الصلاة ولا في الطهارة، في الحج. أيوة أحسنت، قالوا الأصلع اللي ما عنده شعر إذا جاء للحلق ماذا يفعل؟ أيوة قالوا يمره. نعم، وطبعا هذا الوجه أيضا فيه خلاف في إثباته في المذهب، لكن هذا قياس على هذا. فعندنا 3 صور، الأقطع كان بقي شيء من المفروض فيغسله، إذا كان قطع من المفصل فيغسل رأس العضد غسلا. الصورة الثالثة ألا يبقى شيء، قالوا يمسحه مسحا، وهناك قول وقوي في المذهب أنه يسقط،
أنه يسقط. نعم. تفضل. ثم يرفع نظره إلى السماء بعد فراغه ويقول ما ورد، ومنه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وتباح معونته أي معونة المتوضئ، وسن كونه عن يساره كإناء ضيق الرأس. قال ثم يرفع نظره إلى السماء بعد فراغه. ذكروا حديثا هنا يدل على هذا، لكن ضعف عند أهل الإسناد. ويقول ما ورد، ذكروا منه يعني مما ورد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وذكرنا أيضا هناك أشياء وردت أخرى، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، سبحانك اللهم وبحمدك، وغيرها. ابن مفلح رحمه الله ومن فقهاء الحنابلة يقول ويتوجه بعد الغسل، يعني أيضا هذا الذكر يقال بعد الغسل. وابن قاسم في الحاشية ألحق به التيمم، فكأنهم يعني فقهاء الحنابلة ذكروا أن هذا الذكر يذكر في الثلاثة الوسائل التي تطهر بها، الوضوء والغسل والتيمم. نعم. قال وتباح معونته أي معونة المتوضئ. تفضل أكمل هذه. وتباح معونته أي معونة المتوضئ، وسن كونه عن يساره كإناء ضيق الرأس وإلا فعن يمينه. ويباح له تنشيف أعضائه من ماء الوضوء، ومن وضأه غيره ونواه هو صح، إن لم يكن الموضئ مكرها بغير حق، وكذا الغسل والتيمم. وتباح معونته أي معونة المتوضئ. حكوا المسألة هذه على الإباحة، وذكروا حديثا عند ابن ماجه من حديث ابن عباس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكل طهوره إلى أحد ولا صدقته التي يتصدق بها هو الذي يتولاها بنفسه. وهذا الحديث هو مستندهم في هذه المسألة في الحكم بالإباحة. طبعا الحديث أيضا فيه كلام لأهل العلم. والعلماء رحمهم الله ذكروا في الاستعانة هنا 3 صور. الصورة الأولى الاستعانة بالغير في إحضار الماء، والصورة الثانية الاستعانة بالغير في صب الماء، والصورة الثالثة الاستعانة بالغير في فعل الطاعة. طبعا المصنف ذكرها ولكن يعني أدخل ضمنها صورة أو مسألة تنشيف الأعضاء. نعم. فالمسألة الأولى الاستعانة بالغير في إحضار الماء، يعني أن يأتي لك الغير بالماء، فهذه جائزة، ويدل عليها حديث كنت أحمل أنا وغلام نحو إداوة من ماء. والصورة الثانية الاستعانة بالغير في صب الماء، أنا أتوضأ والشيخ أنس يصب لي الماء، فما حكمها؟ مباح. الصورة الثالثة الاستعانة بالغير في فعل الطاعة اللي ذكرها هنا ومن وضأه غيره، يعني الذي يقوم بالوضوء شخص آخر يوضئ أعضائك. قال هنا ومن وضأه غيره ونواه هو صح، يعني يصح هذا إذا وضأه غيره بشرط أن تحصل النية منه. قال إن لم يكن الموضئ مكرها بغير حق، إن لم يكن الموضئ مكرها بغير حق. المتوضئ يعني الشيخ يوضئ الأعضاء، أعضاء الجسم، وأنا الذي أنوي. طبعا أنا المتوضئ وهو استعنت به في توضئة الأعضاء. نعم. طبعا ايش معنى مكرها بغير حق؟ قالوا خرج من كان مكرها بحق كمن أكره عبده أو أجيره الذي استأجره. وإن كان قال في شرح المنتهى وقواعد المذهب تقتضي الصحة، يعني البهوتي يقول في شرحه على المنتهى وقواعد المذهب تقتضي الصحة، كان مكرها بحق أو بغير حق، يعني كانه أطلق الكلام في هذه المسألة. فخلاصة الكلام في الاستعانة هنا أن لها 3 صور: استعانة في إحضار الماء فهذه جائزة، استعانة في صبه فهذه مباحة أيضا. قيدها بعضهم في غير الروض بأن لا تكون فيها منة، أن لا يكون هناك منة، إذا ضمن أن لا تكون عليه منة من الآخر. تفضل. كيف؟ هنا أطلق الكلام، لم يقيده بالحاجة. ومن وضأه غيره ونواه هو صح،
فأطلق هنا الكلام. طبعا الاستعانة بالغير في صب الماء، ذكرنا الاستعانة بالغير في حمل الماء، حديث أحمل أنا وغلام معي. الاستعانة بالغير في صب الماء عليه، قالوا حديث أسامة فكنت أصب عليه وضوءه. أسامة يتكلم أنه كان يصب الوضوء للنبي صلى الله عليه وسلم. مسألة الحاجة وعدم الحاجة هي قيد عند بعضهم، ولكن القول هنا لم يقيدها بالحاجة. كيف؟ مكرها بغير حق، ذكرت لك بعضهم قال يخرج إذا كان الإكراه بحق، كمن أكره عبده أو أجيره، لأنه يملك خدمته. أي نعم. أي لماذا صحح وضوءه هنا يعني والله ما أدري، ما عندي جواب عليها، هذه ما يحضر الجواب عليها. نعم تفضل. أيوة أحسنت، ذكروا هذه. نعم اللي هو كالآلة، فهذا يظهر لا يضر. قال وكذا الغسل والتيمم، يعني حكمه حكم الوضوء في الإعانة وفي التنشيف. طبعا ذكر مسألة ويباح له تنشيف أعضائه من ماء الوضوء، ذكروا أن التنشيف مباح وليس بمستحب، لحديث ميمونة فأتيته بالمنديل فرده. قالوا كان من عادته صلى الله عليه وسلم التنشف، وإنما رد المنديل لئلا يتلوث ولئلا يشق على أمته، فدل على الإباحة، على إباحة التنشيف. نعم. في صدى أرجع شوي. طيب الشيخ كان سألني فقط في الدرس الماضي، ذكرنا سنذكر ضوابط في باب السواك، أظن باب الاستنجاء ذكرنا الضوابط في السواك، نذكرها سريعا. طبعا الضوابط هذه التي سنذكرها لا يلزم أنها على حد الضابط عند أهل الاختصاص، ولكنها تجمع لك شتات المسائل المتناثرة. السواك مستحب على الأسنان واللثة واللسان كل وقت لغير الصائم. هذا الضابط الأول. السواك مستحب على الأسنان واللثة واللسان كل وقت لغير الصائم. الضابط الثاني السواك على الأسنان يكون عرضا وعلى اللسان طولا. الضابط الثالث ختان الذكر والأنثى واجب. الضابط الرابع الادهان يكون غبا والاكتحال وترا. الضابط الخامس التسمية في الوضوء واجبة مع الذكر وتسقط بالنسيان. التسمية في الوضوء واجبة مع الذكر وتسقط بالنسيان. الضابط السادس المبالغة في المضمضة إدارة الماء بجميع الفم، وفي الاستنشاق جذبه بالنفس إلى أقصى الأنف. المبالغة في المضمضة إدارة الماء بجميع الفم، وفي الاستنشاق جذبه بالنفس إلى أقصى الأنف. الضابط الذي يليه القزع حلق بعض الرأس وترك بعضه. القزع حلق بعض الرأس وترك بعضه. طبعا ذكرنا لكم هناك أيضا لا يلزم أن الضوابط هذه تكون حاصرة للباب، لكن فيها إشارات. يعني في هناك أيضا قواعد أصولية مثل أفعال النبي صلى الله عليه وسلم إذا لم تكن بيانا لمجمل أو امتثالا لأمر وإنما كانت ابتداء أفادت الوجوب، أفادت الندب. أفعال النبي صلى الله عليه وسلم إذا لم تكن بيانا لمجمل أو امتثالا لأمر وإنما كانت ابتداء أفادت الندب. هذا في إيش؟ في حكم السواك وفي حكم هذه الأفعال اللي هي سنن الفطرة. نستفيد من هذه القاعدة الأصولية.
الواجب لا يترك إلا لواجب، هذه قاعدة أصولية نستفيد منها وجوب الختان، لأن تركنا الواجب اللي هو ستر العورة لأجل الواجب آخر وهو الختان. لا تكليف على الناس حال نسيانه، تأخذ منه سقوط التسمية وغيرها، يعني هذه بعض القواعد. طيب، إذا جينا إلى ضوابط في باب اللي انتهينا منه الآن، باب فروض الوضوء. نعم، وترا. أفعال النبي صلى الله عليه وسلم إذا لم تكن بيانا لمجمل ولا امتثالا لأمر أفادت الندب. الضابط الأول هنا عندنا فروض الوضوء 6 وشروطه 10. طبعا هذا الضابط لأنه سيجمع لك الفروض والشروط، فهذا يعني يجعلك تراجعها وتستحضرها. الضابط الثاني الأذنان من الرأس. طبعا ذكرت أكثر مرة، هذه على معتمد المذهب، يعني الضوابط هذه ولا في كثير منها خلافية. الموالاة، الضابط الثالث الموالاة، ألا يؤخر عضوا حتى ينشف الذي قبله في زمن معتدل. ألا يؤخر عضوا حتى ينشف الذي قبله في زمن معتدل. الضابط الذي يليه النية واجبة لطهارة الأحداث كلها. الذي يليه إذا اجتمعت أحداث متنوعة توجب وضوءا أو غسلا فنوى بطهارته أحدها ارتفع سائرها. إذا اجتمعت أحداث متنوعة توجب وضوءا أو غسلا فنوى بطهارته أحدها ارتفع سائرها. الضابط الذي يليه لا يضر الشك في النية إن كان وهما أو بعد الفراغ من العبادة. لا يضر الشك في النية إن كان وهما أو بعد الفراغ من العبادة. هنا بعض القواعد يعني هي مستفادة من قواعد ابن رجب، لكن كلام فيها كثير، يعني مثل ابن رجب رحمه الله يقول في القواعد في العبادات الواقع على وجه محرم، اللي هي قاعدة هل النهي يقتضي الفساد، قسمها إلى 4 أقسام. قال إن كان التحريم عائدا إلى ذات العبادة على وجه مختص بها لم يصح كالتطوع وقت النهي. وإن كان التحريم عائدا إلى شرط العبادة على وجه مختص بها لم يصح كمن صلى بغير طهارة. وإن كان التحريم عائدا إلى ذات العبادة على وجه لا يختص بها ففي الصحة روايتان كالوضوء بماء مغصوب، اللي هي مسألة ذكرناها من شروط الطهارة إباحة الماء. قال وإن كان التحريم لا يعود إلى شرطها ففي الصحة وجهان، يعني في الأولى روايتان وفي هذه وجهان. هذه يعني من مستفادة من قواعد ابن رجب رحمه الله. وهو ما أدري ما الترتيب. أيوة خلاص انتهى. لطهارة الأحداث كلها. وذكرنا هنا النية واجبة في الوضوء وفي الغسل وفي التيمم. تفضل. كيف؟ أي تكون بقلبك. طبعا التسمية المذهب يرى أنها واجبة، وجمهور الفقهاء يرون أنها سنة. الذين يرون أنها سنة هم يقولون تسقط في مثل هذا الموضوع، نعم. لكن الذين يرون أنها واجبة لا، يقولون تقولها بقلبك. تفضل. باب مسح الخفين وغيرهما من الحوائل، وهو رخصة وأفضل من غسل ويرفع الحدث ولا يسن أن يلبس ليمسح. طيب، المسألة الأولى هنا وهي أدلة المسح على الخفين من القرآن. قول الله جل وعلا وامسحوا، اللي هي فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، وامسحوا برؤوسكم
وأرجلكم. أيوة نعم، وأرجلكم استدلوا بها بالكسر. واستدلوا أيضا من السنة بأحاديث كثيرة. تعرفون أن مسألة المسح على الخفين قالوا أنها من المسائل التي بلغت حد التواتر، وقالوا أن هذه المسألة اللي هي المسح على الخفين ومسألة أخرى في الصلاة ستأتي إن شاء الله سيأتي ذكرها، اشترك 10 المبشرون بالجنة في روايتها. يعني أحاديث المسح على الخفين رواها 10 المبشرون بالجنة. ولذلك الإمام أحمد يقول ليس في نفسي من المسح على الخفين شيء. فيه كم؟ 40 حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك قالوا هم المتواتر. الإجماع قائم عليه، لكن قائم على آحاد فيه ليس كله. يعني مثلا الحنابلة رحمهم الله يرون أن المسح يكون على 4 أشياء: على الخفين وما شاكلها، وعلى العمائم، وعلى الخمائر، وعلى الجبائر. المسح على العمائم وخمائر النساء أو خمر النساء هذه مفردات الحنابلة، فجمهور الفقهاء لا يوافقونهم فيها، لكن ما بقي يوافقونهم في الجملة. ولذلك يقولون الإجماع في الجملة. وهناك فرق يقول الفقهاء، ولذلك من تتبع مثلا في الروض تجد في مواضع يقول في الجملة وفي مواضع يقول بالجملة. بالجملة يعني مسائل استيعابية، كل المسائل هذا حكمها. في الجملة في أغلب المسائل وليس في كل المسائل. نعم. ولذلك هنا سيذكر المصنف رحمه الله المسح على هذه 4، على الجوارب وعلى العمائم وعلى خمر النساء وعلى الجبائر. طيب، قال وهو رخصة. الرخصة تعريفها يقول ما ثبت على خلاف دليل شرعي لمعارض الراجح. ما ثبت على مقتضى الدليل الشرعي يسمى عزيمة، وما ثبت على خلاف الدليل الشرعي لمعارض الراجح يسمى رخصة. والرخصة هي من الأحكام إيش؟ الوضعية. نعم، من الأحكام الوضعية. قال وأفضل من غسل. قال وأفضل من غسل عملا بالرخصة، لأنكم تعرفون أنه جاء في الحديث إن الله يحب أن تؤتى رخص. وأيضا قالوا مخالفة للفرق المنحرفة، فلذلك قالوا أن المسح على الخفين أفضل من الغسل، وهو من المفردات. يعني الحكم بأن المسح أفضل من الغسل هو من مفردات الحنابلة أيضا. قال ويرفع الحدث. ولذلك هذه المسألة فيها 3 روايات، اللي مسألة هل الأفضل الغسل ولا المسح. المعتمد أن المسح أفضل، والرواية الثانية أن الغسل أفضل، والرواية الثالثة وإن كان بعضهم حكاها رواية وبعضهم حكاها وجها في المذهب أن الأفضل مراعاة حال القدم، فإن كانت مستورة فالمسح أفضل، وإن كانت مكشوفة فالغسل أفضل. وهذه رجحها ابن تيمية رحمه الله واختاره. ويرفع الحدث. قال ويرفع الحدث ليبين أن المسح على الخفين رافع وليس بمبيح. يعني ليس كالاستجمار مبيح، وليس كالتيمم سيأتي مبيح، إنما هو رافع. نعم. ولا يسن أن يلبس ليمسح. قال لا يسن أن يلبس الخف لأجل أن يمسح عليه. وبعضهم قال يحرم هذا. وقيل يجوز إن كان في بلد يريد أن يظهر فيه هذا الأمر، يعني هو المسح على الخفين. تفضل. يجوز يوما وليلة لمقيم ومسافر لا يباح له القصر، ولمسافر سفر يبيح القصر 3 أيام بلياليها، لحديث علي رضي الله عنه يرفعه: للمسافر 3 أيام ولياليهن، وللمقيم يوما وليلة. رواه مسلم. ويخلع عند طيب، أحسنت. قال يجوز. قالوا لماذا قال يجوز؟ لماذا لم يقل يشرع؟ لأنه رخصة. طيب الرخصة أحيانا تصير مستحبة، مثل القصر في السفر سيأتينا في موضع أن المذهب يرى أنه سنة وأن الجمع مباح، لكن هنا قالوا يجوز. قالوا لوجود المخالف، فإن هناك من لا يرى التأقيت في المسح على الخفين. وقالوا أنه يجب في مواضع، لأن المسح على الخفين يجب في موضعين: إذا أحدث ومعه ماء يكفي المسح فقط فيمسح، وثانيا إذا خاف فوت الجمعة والجماعة أو عرف أو خروج الوقت، إذا اشتغل بالطهارة.
ذكره بعض فقهاء الحنابلة أنه على سبيل الوجوب في هذين الموضعين، إذا أحدث ومعه ماء يكفي المسح فقط، فما يخلع الخف بل يجب أن يمسح. والصورة الثانية إذا خاف فوت الجمعة والجماعة أو عرفة أو خروج الوقت إذا اشتغل بالطهارة. قال يجوز يوما وليلة لمقيم ومسافر لا يباح له القصر. من هو المسافر الذي لا يباح له القصر؟ أيوة. والثاني؟ أيوة أحسنت. إيه نعم، ليخرج العاصي بسفره، وأيضا من كان دون مسافة القصر، من سافر سفرا دون مسافة القصر اللي هي على المذهب 4 برد. ها نعم أيوة أحسنت، يومان قاصدا. قالوا العاصي بسفره يفرق بين العاصي بسفره والعاصي في سفره. العاصي بسفره اللي أنشأ السفر لأجل المعصية، والعاصي في سفره الذي سافر سفرا معتادا ثم عصى وقعت منه معصية في السفر. قال ولمسافر سفرا يبيح القصر 3 أيام بلياليها لحديث علي يرفعه للمسافر 3 أيام ولياليهن وللمقيم يوما وليلة. للمسافر 3 أيام ولياليهن وللمقيم يوما وليلة. قال ويخلع عند انقضاء المدة، لأن طهارة المسح طهارة مؤقتة، فإذا انقضت المدة انتقضت الطهارة، وسيأتي ذكر هذا في نواقض المسح الخفين. تفضل. فإن خاف أو تضرر رفيقه بانتظاره تيمم، فإن مسح وصلى. ليش يتيمم هنا؟ لماذا قال فإن خاف أو تضرر رفيقه بانتظاره تيمم؟ أيوة. التيمم يكون هنا عن الوضوء كامل ولا عن موضع؟ أيوة عن غسل القدمين. التيمم عن غسل القدمين. نعم. وسبق في أكثر من موضع أن ذكرنا أن فقهاء الحنابلة لا إشكال عندهم في الجمع بين التيمم واللي الطهارة الأصلية والبدلية والوضوء نفسه. تفضل. ترى ما أسمعك، بدي ترفع صوتك. أيوة. لا هي في المسح الخفين. فإن خاف يخلع عند انقضاء المدة، فإن خاف أو تضرر رفيقه بانتظاره، يعني وقع في مسألة خوف أو كان رفيقه يتضرر بانتظاره لو مسح على الخف، فماذا يفعل؟ يتيمم عن غسل القدم. ها؟ أيوة. نعم. فإن مسح وصلى أعاد. فإن مسح بعد انقضاء المدة، هذا المقصود. فإن مسح يعني بعد انقضاء المدة، وصلى أعاد لأن طهارته السابقة غير صحيحة. تفضل. وابتداء المدة من حدث بعد لبس على طاهر العين فلا يمسح على. طبعا هذه مسألة اللي هي ابتداء المدة، من متى تبتدئ المدة؟ المذهب معتمد المذهب أن مدة المسح الخفين تبتدئ من الحدث بعد اللبس. تعلمون هنا ثلاثة أحوال أو 3 أوقات: اللبس والمسح والحدث، صح؟ فقال هنا المدة تبتدئ من حدث بعد لبس. مثال: لو أن إنسان صلى الفجر ولبس الخف، هذا موضع اللبس، وأحدث 9:00 ومسح، طبعا هو لبس على طهارة فيجوز له أن يمسح عليه 12:00 قبل صلاة الظهر. فهنا لو اعتبرنا اللبس نعتبر مثلا 6:00 صباحا، والحدث 9:00 والمسح 12:00. أيها المعتبر في المذهب؟ الحدث. هناك رواية أخرى في المذهب أن المعتبر المسح. نعم. تفضل. ليش؟ النوم متى ينتقل؟ قبله ولا بعد؟ إذا كان مع الحدث بعد اللبس. النوم؟ ما تجيش دخل النوم. قال الشيخ إذا لبس الجورب ونام. لبس الجورب على طهارة. لبس الجورب على ثم نام. أيوة. النوم ليس من نوم. صحيح. متى ينتقل بعد النوم؟ طبعا بعد النوم، طبعا بضابطه عند فقهاء الحنابلة، سيأتي إن شاء الله ضابطه
ضابط النوم الذي يرون أنه ناقض سيأتي في نواقض الوضوء، إنهم لا يرون كل نوم ناقض، عندهم وصف للحالة التي يعتبر النوم فيها ناقض. ها؟ لا، هم ذكروا في الهيئة ألا يكون متكئا أو مستندا أو مضطجعا. نعم. على طاهر العين فلا يمسح على نجس ولو في ضرورة، ويتيمم معها لمستور. تفضل، هو سيذكر الآن شروط المسح على الخف. تفضل اقرأ. مباح فلا يجوز المسح على مغصوب ولا على حرير لرجل لأن لبسه معصية فلا تستباح بها الرخصة. ساتر للمفروض ولو بشده أو شرجه كالزربول الذي له ساق وعرى يدخل بعضها في بعض، فلا يمسح ما لا يستر محل الفرض بقصره أو سعته أو صفائه أو خرق فيه، وإن صبر حتى موضع الخرز، فإن انضم ولم يبدو منه شيء جاز المسح عليه. يثبت بنفسه، فإن لم يثبت إلا بشده لم يجوز المسح عليه، وإن ثبت بنعلين مسح إلى خلعهما ما دامت مدته. ولا يجوز المسح على ما يسقط من خف بيان لطاهر، أي يجوز المسح على خف يمكن متابعة المشي فيه عرفا. قال الإمام أحمد: ليس في قلبي من المسح شيء، فيه 40 حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذكر هنا شروط الممسوح عليه، قال على طاهر العين فلا يمسح على نجس، يعني نجس العين. لو كان الخف مثلا من جلد الكلب أكرمكم الله فهذا لا يجوز المسح عليه. قال ولو في ضرورة، ويتيمم معها لمستور. يتيمم معها، الضمير يعود على ماذا؟ أيوة، مع الضرورة. يتيمم معها يعني مع الضرورة لمستور. قالوا مثل ماذا؟ قالوا لو كان لبس خفا نجسا، نجس العين يعني من جلد كلب، ثم اضطر إلى عدم نزعه لشدة البرد مثلا، فهو مضطر لبقائه، فهنا ما المخرج؟ يبقيه ويتيمم. نعم، لأن الخف هنا يقسمون إما نجس العين وإما متنجس. فإذا كان الخف متنجس يعني هو طاهر لكن وقعت فيه نجاسة، فالمعتمد عند فقهاء الحنابلة أنه لا بأس بالمسح عليه، لكنه لا يصلي حتى يزيل النجاسة. يمسح عليه لا إشكال، لكن لا يصلي حتى يزيل النجاسة. أما إذا كان نجس العين فلا يجوز المسح عليه حتى ولو في ضرورة. طيب، إذا صارت هذه الحالة فلا يمسح وإنما يتيمم، يعني لو احتاج هنا ماذا يفعل؟ يتيمم ولا يمسح عليه. قال مباح فلا يجوز المسح على مغصوب ولا على حرير لرجل لأن لبسه معصية فلا تستباح به الرخصة. وتعرفون القاعدة: الرخص لا تناط بالمعاصي. قال ساتر المفروض ولو بشده أو شرجه. الشرج يعني يقولون بالعرى والأزرار. تعرفون الحذاين هذه أكرمكم الله اللي زي البسطار لها عرى، العرى اللي هو مدخل المشد، يعني مدخل السلك هذا اللي يشدها، ولذلك سيقول كالزربول الذي له ساق وعرى. العرى هذه العيون اللي تدخل فيها الأزرار، يدخل بعضها في بعض. بعضهم مثل لها الآن بمثال، قال كالبسطار العسكري، أو اللي يلبسون اللي يشتغلون في خلطة الإسمنت ونحوه. قال فلا يمسح ما لا يستر محل الفرض. يقولون لأنه إذا لم يستر المفروض اجتمع في القدم مستور وظاهر، وفرض المستور المسح وفرض المكشوف الغسل، ولا يجتمع الغسل والمسح في عضو واحد. طبعا أجيب منهم من فقهاء الحنابلة قالوا هذا اجتمع في الجبيرة وسيأتي الكلام فيه. قال لا يمسح ما لا يستر محل الفرض لقصره، كان يغطي نصف القدم، أو سعته بأن يخرج القدم، أو صفائه بأن كان شفافا، أو خرق فيه. وهذه سنذكر منها شروط، لأن فقهاء الحنابلة يشترطون للمسح على الخفين 8 شروط. الشرط الأول أن يكون طاهر العين، والشرط الثاني أن يكون مباحا وذكرناه، والشرط الثالث أن يكون ساترا للمفروض ذكرناه. قال فإن انضم ولم يبد منه شيء جاز المسح عليه، يعني لو اجتمع هذا الخف على بعضه ولم يظهر شيء من خلاله من القدم فيمسح عليه. الشرط الرابع يثبت بنفسه،
طبعا تعرفون الوجه الآخر في المذهب أنهم لا يشترطون أن يكون ساتر المفروض في الشرط هذا اللي ذكرناه. قالوا لا يشترط أن يكون ساتر المفروض، بل كل ما يطلق عليه اسم الخف فيمسح عليه. استدلوا بإطلاق النصوص وغيرها، لكن معتمد مذهب الحنابلة اشتراط هذا الشرط. الشرط الرابع أن يثبت بنفسه. قالوا فإن لم يثبت إلا بشده لم يجوز المسح عليه. معنى يثبت قالوا يعني يثبت في الساق ولا يسترسل عند المشي، ما يسقط، فمعناه أنه إذا كان يسترسل ويسقط لا. قال وإن ثبت بنعلين مسح إلى خلعهما ما دامت مدته. يعني لو كان هو بذاته لا يثبت وإنما يسقط، لكن يمكن إثباته بإيش؟ بالنعل أو بالنعلين، فيمسح ما دامت النعلين موجودة، ولا يجوز المسح على ما يسقط. أيوة، يمسح على الخف اللي ذكرناه، يثبت بالنعلين. المسح يقع على ماذا؟ على الخف. من خف بيان لطاهر، هذا الشرط الخامس اللي قال إمكان. تفضل. هنا قال إن لم يثبت إلا بالشد. أيوة، كيف إذا شده خلاص سيثبت، ولكن أخرجه لأنه يقول الصفة ما تحققت فيه، ما ثبت بنفسه، ما ثبت بنفسه. ما دام لازم نثبته بالشد لا، لكن نثبته بالنعل ممكن. واضح يا شيخ؟ أنت كانك تريد تقول ليش يقولون بالنعل ممكن ونربطه لا. أيوة، هو قال فإن لم يثبت إلا بشده لم يجوز المسح عليه. والمسألة اللي فوق ساتر للمفروض ولو بشده. أيوة، قصدك إن فيه اضطراب في العبارة. نعم، هو قال هنا فوق ساتر المفروض ولو بشده أو شرجه. هم يقولون يعني أن يكون ساتر المفروض، لأنك تعرف أن أصلا الصفة اللي يريدون يطبقون عليها هي صفة الخف، لأن الخف سيأتي ما أدري ذكرناه وسيأتي أن هناك خف منعل يعني من تحت، وهو غالب اللي كانوا يتكلمون عنها الخف اللي هو نسميه الآن الجزمة أكرمكم الله، خاصة الطويلة هذه اللي لها عرى يعني لها امتداد في الساق، فهذه ستكون ساترة للمفروض. لكن لو كان ما تستر أصلا المفروض إلا بشدها فالشد أمر زائد، لأن سنشدها فوق الموضع، عرفت؟ فيفرق بينها وبين ما يثبت بنفسه. الشرط الخامس اللي هو ذكر هنا أي يجوز المسح على خف يمكن متابعة المشي فيه عرفا. هذا الشرط الخامس، إمكان متابعة المشي فيه عرفا. طبعا أنا ما أدري كيف استنبطه البهوتي من قول المصنف في الزاد من خف، يعني هذا ما يوحي بأن هذا الشرط مستقى من هذه اللفظة، لكن كأنه أراد أن يثبت الشرط هذا. قال أي يجوز المسح على خف يمكن متابعة المشي فيه عرفا. عندك شيء شيخ سرحان؟ أيوة، لذلك بعضهم استشكل، وجدت بعضهم استشكل هذه العبارة، قالوا أنها ما كانت مناسبة أن يذكرها بعد هذا. نعم. طبعا هذا الشرط الخامس. ما هو الشرط السادس؟ ذكر قبل قليل ألا يكون واصفا للبشرة لصفائه أو خفته. احنا ذكرنا فلا يمسح ما لا يستر لقصره أو سعته أو صفائه. الشرط اللي بعده أن يلبس الخف بعد كمال الطهارة بالماء، بعد كمال يسمونها طهارة مائية، أن يلبس الخف بعد طهارة مائية. تفضل. إيش؟ لا يصح التيمم. كيف؟ لا يصح التيمم. أيوة، لا يصح. ها؟ أيوة، أحسنت، هذا مكتوب عندي والله بس تركته. أن يكون المسح على الخفين في الحدث الأصغر، أنا تركته لأنه ما نصوا عليه ضمن الشروط، لكنه يصلح أن يكون شرطا. نعم. تفضل. وجورب صفيق وهو ما يلبس في الرجل على في الرجل.
وجورب صفيق وهو ما يلبس في الرجل على هيئة الخف من غير الجلد، لأنه صلى الله عليه وسلم مسح على الجوربين والنعلين. رواه أحمد وغيره وصححه الترمذي. ونحوهما أي نحو الخف والجورب كالجرموق، ويسمى الموق، وهو خف قصير فيصح المسح عليه لفعله صلى الله عليه وسلم. رواه أحمد وغيره. هذا الممسوح اللي هو نستطيع أن نجعل الممسوح الثاني أو ملحق، لأن ذكرنا قبل قليل المسح على النعلين ويلحق بها الجورب، والجورب مسح على الجورب من المفردات أيضا، من مفردات الحنابلة المسح على الجوارب. وذكروا أن الجوارب لها حالان، إما أن تكون منعلة باطنها من نعال فهذه يمسح عليها وتكون ملحقة بإيش؟ بالخف ملحقا أوليا يعني. والثاني أن تكون غير منعلة كجوارب الصوف. طبعا الجوارب اللي نسميها الآن الشراب، والنعل المقصود هنا إذا ذكروا اللي نسميه الآن الحذاء أو الجزمة على وجه الخصوص. فالجوارب غير المنعلة كجوارب الصوف ونحوها هذه محل خلاف. المذهب على جواز المسح على الجوربين إذا كان صفيقين. قالوا لأنه ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الجوربين، وورد عنه أنه مسح على التساخين، والتساخين يعني لتسخن القدم، والجورب يأخذ هذا الحكم. ونقل هذا الفعل عن جمع من الصحابة، فهذا دليل في المسح على الجوربين أنه مسح صلى الله عليه وسلم على الجوربين ومسح على التساخين، ونقل عن جمع من الصحابة. تفضل. ويصح المسح أيضا على عمامة مباحة لرجل لا امرأة، لأنه صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين والعمامة. قال الترمذي حسن صحيح. هذا إذا كانت محنكة وهي التي يدار منها تحت الحنك كور بفتح الكاف فأكثر، أو ذات ذؤابة بضم المعجمة وبعدها همزة مفتوحة وهي طرف العمامة المرخي، فلا يصح المسح على العمامة الصماء. ويشترط أيضا أن تكون ساترة لما لم تجري العادة بكشفه كمقدم الرأس والأذنين وجوانب الرأس، فيعفى عنه لمشقة التحرز منه بخلاف الخف، ويستحب مسحه معها. هذا الممسوح الثاني اللي هو المسح على العمامة وذكر شروطه. طبعا هل في المسح على العمامة توقيت؟ هل يؤقت؟ نعم هو مؤقت، ويستدل على ذلك بحديث يمسح على الخفين والعمامة، يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان يمسح على الخفين والعمامة 3 في السفر ويوما وليلة للمقيم. وبعضهم يعني بناه المجهول، يمسح على الخفين والعمامة 3 في السفر ويوما وليلة للمقيم، وهذا الحديث في إسناده مقال، يعني بعضهم رأى أنه ضعيف. قال ويصح المسح أيضا على عمامة مباحة احترازا من المحرمة، سواء إن كانت مثلا من حرير أو كانت مغصوبة ومسروقة ونحوها، لرجل لا امرأة. لماذا قال لرجل مع أن العمائم معروف أنها للرجال؟ أي قالوا لأن المرأة يحرم أن تلبس العمامة، لأنه صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين والعمامة، استدل بهذا الدليل. قال الترمذي حسن صحيح. طبعا ذكر هنا شرطين من شروط المسح على العمامة، أن تكون مباحة وأن تكون لرجل. ليش حرموا المرأة أن تلبس العمامة؟ التشبه. نعم. الشرط الثالث أن تكون محنكة أو ذات ذؤابة. قال والمحنكة هي التي يدار منها تحت الحنك كور، وذات الذؤابة التي يكون طرفها مرخي. ما دليلهم على هذا الشرط؟ أحسنت. قالوا أن هذه العمائم هي عمائم المسلمين، وغيرها عمائم الكفار ولا يجوز المسح عليها. وثانيا قالوا أن هذه العمائم عمائم المسلمين فيمسح عليها. وثانيا أن هذه العمائم بهذه الصفة يشق نزعها فتكون موجبة للرخصة يعني. أي الشرط نعم هو نفسه مذكور هناك صحيح. قصدك أن ما ذكرناه هناك نذكره. نعم صح. أي أي أحسنت. نعم يخرج المرأة والخنثى يخرج، خاصة اللي يسمون الخنثى المشكل اللي ما اتضح حاله. قال فلا يصح المسح على العمامة الصماء. قالوا العمامة الصماء هي التي توضع كالطاقية، كوضع الطاقية، تكون
كبيرة، لكنها وضعها سهل وخلعها سهل. قالوا لا يمسح عليها لأمرين اللي هي السابين، لأنها ليست من عمائم المسلمين، ولأنه ليس في نزعها مشقة. ويشترط أيضا الشرط الرابع أن تكون ساترة لما لم تجر العادة بكشفه كمقدم الرأس والأذنين وجوانب الرأس فيعفى عنه. طبعا هنا شرط خامس ذكره الشراح، أن يلبسها بعد طهارة مائية، العمامة كالشرط في الخف. قال ويستحب مسحه معها. ويستحب مسحه معها، شنو المقصود؟ مع الرأس. نعم. ولذلك حملوا الحديث الذي استدل به البعض على أن الرأس لا يستوعب، قالوا النبي صلى الله عليه وسلم مسح على مقدم رأسه، قالوا لا، أنه مسح على مقدم رأسه لأنه كان معتما. نعم. فمسح على العمامة وعلى مقدم رأسه صلى الله عليه وسلم. وعلى خمر نساء مدارة تحت حلوقهن بمشقة نزعها كالعمامة بخلاف وقاية الرأس، وإنما يمسح جميع ما تقدم في حدث أصغر لا في حدث أكبر، بل يغسل ما تحتها. نعم، وهذا الشرط اللي ذكر الشيخ. طيب، قال وعلى خمر نساء مدارة تحت حلوقهن. طبعا الخمر ما تضع المرأة على رأسها، وأدلة ذلك قالوا أن أم سلمة كانت تمسح على خمارها. أدلة المذهب في هذه المسألة رواه ابن أبي شيبة. طبعا البحث أيضا في إسناده، فيه من صححه مرفوعا ومن ضعفه مرفوعا وصححه موقوفا. طبعا مرفوعا عن أم سلمة حكت هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أجاز أنت المرأة أن تمسح على خمارها، لكن الموقوف عن أم سلمة أنها هي كانت تمسح على خمارها. وعن بلال عند أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالمسح على الخمار. عن بلال رضي الله عنه في مسند الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالمسح على الخمار، وإن كان أيضا هذا الحديث فيه مقال. دليل الثالث قياس ذلك على العمامة، قياس خمر النساء على العمامة. والدليل الرابع قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح على رأسه لما لبده، والخمار للمرأة قد يكون أشد من هذا. النبي صلى الله عليه وسلم لما لبد رأسه، يعني تعرفون التلبيد إيش معناه؟ أيوة، يعني يمسك الشعر، يضع مادة الصم زي الصم ونحوه بحيث تمسك الشعر ما يصبح ثائر، هذا معنى التلبيد. فالنبي صلى الله عليه وسلم مسح على رأسه لما لبده، قالوا وهذا يعني للحاجة، فالمرأة هنا اقتضت الحاجة ذلك. واستدلوا أيضا بدليل رابع في هذه المسألة، أن طهارة الرأس في الأصل مخففة، فرضها المسح وليس الغسل. في الطهارة الأصلية فرض الرأس المسح وليس الغسل. نعم. قال وإنما يمسح جميع ما تقدم في حدث أصغر لا في حدث أكبر، استدلالا بحديث صفوان بن عسال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابه، ولكن من غائط وبول ونوم. نعم. تفضل. أن تكون ساترة لما يجب ستره، وسيأتي بيانها في المسح إن شاء الله. نعم. ويمسح على جبيرة مشدودة على كسر أو جرح ونحوهما لم تتجاوز قدر الحاجة، وهو موضع الجرح والكسر وما قرب منه بحيث يحتاج إليه بشدها، فإن تعدى شدها محل الحاجة نزعها، فإن خشي تلفا أو ضررا تيمم لزائد. ودواء على البدن تضرر بقلعه كجبيرة في المسح عليه، ولو في حدث أكبر لحديث صاحب الشجة إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعضد أو يعصب على جرحه فرقة ويمسح عليها ويغسل سائر جسده، رواه أبو داود. والمسح عليها عزيمة إلى حلها أي يمسح على الجبيرة إلى حلها أو برء ما تحتها، وليس مؤقتا كالمسح على الخفين ونحوهما، لأن مسحها للضرورة فيتقدر بقدرها. هذا الممسوح الرابع الممسوح عليه وهو الجبيرة. قال ويمسح على جبيرة مشدودة على كسر أو جرح ونحوهما، ذكر الضابط الأول لم تتجاوز قدر الحاجة، يعني هذا الشرط الأول فيها. وسيذكرون شرطا آخر فيها أن تلبس على طهارة، وهذا من مفردات المذهب في الجبيرة، أنهم يشترطون أن ما تكون إلا بعد طهارة،
طبعا في رواية أخرى سيأتي ذكرها إن شاء الله. قال: لم تتجاوز قدر الحاجة، وهو موضع الجرح أو الكسر وما قرب منه بحيث يحتاج إليه في شدها. يعني ليس المراد موضع الجرح فقط، ممكن يكون الجرح هنا، مثل ما ترون الآن في الجبائر في المستشفيات، يكون في الواحد مثلا انكسر في كفة مثلا فيجبرونه إلى مثلا المرفق أو المفصل. يشترط أن يقتصر على قدر الحاجة، وقدر الحاجة تعلم من الطب أو تعلم من الطب الشعبي قديما. فموضع الجبيرة يكون بقدر الحاجة وما يحتاج إليه لذكر في شدها، وما يحتاج إليه في شدها. قال: فإن تعدى شدها محل الحاجة نزعها. ينزع ماذا؟ ينزعها كلها ولا ينزع ما زاد على الحاجة؟ ها؟ شو المقصود هنا قصد المصنف؟ طبعا هذا الفهم كله ذكره الشراح، إما أن ينزعها كلها وإما أن ينزع ما زاد. نعم، لأن الضمير هنا إما أن يرجع إلى أنه ينزعها كلها أو ينزع ما زاد. قال: فإن خشي تلفا أو ضررا تيمم لزائد. قالوا: كمن تنكسر كفه فتكون جبيرته إلى نصف ذراعه، فإذا خشي نزع ما زاد عن الكف ماذا يفعل؟ يتيمم للزائد ويمسح ما حاذا المحل ويغسل. أيوة، فجمع هنا بين الثلاثة، بين الغسل والمسح والتيمم بسبب هذه الجبيرة، فهو يغسل ما لم تصله الجبيرة ويمسح إيش؟ موضع الجبيرة، ويتيمم لما زاد. نعم. قال: فإن خشي تلفا أو ضررا تيمم لزائد. ودواء على البدن تضرر بقلعه كجبيرة في المسح عليه، يعني حكمه حكم الجبيرة. يعني من جاء بيده أو في موضع من مواضع الفرض حرق مثلا، ويحتاج أنه يضع عليه دواء، وما عليه جبيرة لكن وضع عليه دواء، قال: هذا الدواء يعامل معاملة الجبيرة. ولو في حدث أكبر، يعني يمسح على الجبيرة وحتى لو كان في حدث أكبر، وهذا ما تفارق فيه الجبيرة سائر الممسوحات، ويعني أكثر من فصل فيها. تفضل يا شيخ، تفضل. أكثر من أفاض القول فيها المرداوي في الإنصاف، وسيأتينا الفروق. طبعا قال: لحديث صاحب الشجة: إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعضد أو يعصب على جرحه خرقة ويمسح عليها ويغسل سائر جسده. وهناك حديث آخر في المسألة هذه، حديث علي رضي الله عنه، قال: انكسر إحدى زندي فأمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أمسح على الجبيرة. طيب، قال: والمسح عليها عزيمة، يعني يمسح عليها العاصي بسفره إلى حلها، أي يمسح على الجبيرة إلى حلها أو برء ما تحتها، وليس مؤقتا كالمسح على الخفين ونحوهما، لأن مسحها للضرورة فيتقدر بقدرها. ولذلك بعضهم نظم الفروق بين الجبيرة، قالوا: عزيمة ضرورة لم يشملي، والخرق والتوقيت فيها أهملي، وكلها امسح في الطهارتين وقبلها الطهر على القولين. يعني وش الفروق بين الجبيرة وغيرها الممسوحات؟ أنها عزيمة، والممسوحات البقية رخصة. طيب، الثاني أنه يمسح عليها في الحدثين الأكبر والأصغر، وبقية الممسوحات في الحدث الأصغر أيضا أنها غير مؤقتة، والممسوحات الأخرى مؤقتة. طيب، أنه يجب استيعابها في المسح، هذا من الفروق، بخلاف الممسوحات الأخرى سيأتي مقدار المسح فيها. مقدار الخف يمسح أعلى العمامة، يمسح كورها كما سيذكرون، وغيرها. قالوا: من الفروق يغتفر الخرق أو الشق اليسير في الجبيرة بخلاف الخف، هذه من الفروق. من الفروق أيضا المسح على الجبيرة ضرورة، والممسوحات الأخرى ليس المسح عليها ضرورة. لا يشترط في الجبيرة سترها لمحل الفرض بخلاف باقي الممسوحات. تمسح الجبيرة في المعصية ذكرناها، لا تختص الجبيرة بعضو من الأعضاء، هذا من الفروق. الجبيرة لا تختص في عضو من الأعضاء بخلاف الممسوحات الأخرى. نعم، تفضل.
إذا لبس ذلك أي ما تقدم من الخفين ونحوهما والعمامة والخمار والجبيرة بعد كمال الطهارة بالماء ولو مسح فيها على حائل أو تيمم لجرح. طبعا هذا الشرط اللي هو ذكروها أن يكون بعد طهارة مائية، وذكر الحنابلة أنه شرط في جميع الممسوحات، الخف وحتى الجبيرة. وهناك رواية أخرى بعدم اشتراطه في الجبيرة، لأن موجب الجبيرة يصيب الإنسان دون سابق انتباه، يعني فربما انكسرت يد الإنسان أو رجله أو أصابه حرق، فيتعذر عليه أن يكون قد تيمم أحيانا يتعذر عليه أن يكون قد سبق ذلك طهارة مائية. قال إذا لبس ذلك أي ما تقدم من الخفين ونحوهما والعمامة والخمار والجبيرة بعد كمال الطهارة بالماء، ولذلك يقولون الطهارة المائية، ولو مسح فيهما على حائل أو تيمم لجرح. طبعا استدلوا على هذا الشرط بحديث المغيرة دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، وحديث أنس مرفوعا إذا توضأ أحدكم فلبس خفيه فليمسح عليهما، قال إذا توضأ فلبس خفيه فليمسح عليهما. ما هو المثال هنا؟ أو تيمم لجرح. أيوة، قالوا كمن توضأ وضوء الصلاة وكان في يده جبيرة أو جرح ومسح عليه ثم غسل رجليه ولبس الخف، فيجوز له المسح على الخف بعد ذلك، يجوز له بعد ذلك أن يمسح على الخف. نعم. فلو غسل رجلا ثم أدخلها الخف خلع ثم لبس بعد غسل الأخرى. ولو نوى جنب رفع حدثه وغسل رجليه وأدخلهما الخف ثم تمم طهارته أو مسح رأسه ثم لبس العمامة ثم غسل رجليه أو تيمم ولبس الخف أو غيره لم يمسح وله جبيرة، فإن خاف نزعها تيمم. نعم. طيب لماذا قال هنا ولو نوى جنوب رفع حدثيه؟ لماذا قال حدثيه؟ لما سيأتي أنهم يشترطون في الحدث الأكبر في الغسل رفع الحدثين، يشترطون في الغسل رفع الحدثين معا. وقالوا مثاله لو أن رجلا جنبا نوى رفع الحدث فغسل رجليه ثم أدخلهما الخف ثم أفاض الماء على بدنه فلا يجوز له المسح على الخفين لأنه أدخلهما قبل كمال الطهارة. نعم. ويمسح من به سلس بول أو نحوه إذا لبس بعد الطهارة لأنها كاملة في حقه، فإن زال عذره لزمه الخلع واستئناف الطهارة كالمتيمم يجب الماء، يعني من برئ من المرض ونحوه. نعم. ومن مسح في سفر ثم أقام أتم مسح مقيم إن بقي منه شيء وإلا خلع، أو عكس أي مسح مقيما ثم سافر لم يزد على مسح مقيم تقريبا لجانب الحضر. وهنا في رواية أخرى صححها كثير من فقهاء المذهب في مسألة إذا عكس، قال إذا كان مسح مقيما ثم سافر، المذهب يقول إيش؟ يمسح إيش؟ مسح مقيم. الرواية الأخرى يقول يتم مسح مسافر. نعم. هو شك في ابتدائه أي ابتداء المسح هل كان حضرا أو سفرا فمسح مقيم أي فيمسح تتمة يوم وليلة فقط بأنه متيقن. إيش وجه التيقن فيه؟ إيش وجه التيقن هنا إذا شك في الابتداء المسح هل كان في الحضر أو السفر؟ قال يمسح مسح مقيم لأنه المتيقن. والأصل في الإنسان الإقامة ولا السفر؟ الإقامة. نعم. وإن أحدث في الحضر ثم سافر قبل مسحه فمسح مسافر لأنه ابتدأ المسح مسافر. هنا إشكال أوردوه يعني بعض فقهاء الحنابلة على هذا التقرير، إن أحدث في الحضر ثم سافر قبل مسحه فمسح مسافر لأنه ابتدأ المسح مسافرا. إيش اعتبر هنا؟ أيوة. وتقرير المذهب أن المعتبر إيش؟ الحدث. هنا اعتبر المسح، قالوا فكأنه هنا يعني خالف ما اعتبره، وأن المذهب يعتبر إيش؟ الحدث بعد اللبس. وش الجواب عليه؟ عندهم جواب هم فقهاء الحنابلة، قالوا أن هذه المسألة خرجت بالإجماع، يعني نقل الإجماع عليها فحنا خرجناها. نعم. تفضل. أي أحسنت مثلها. نعم.
ولا يمسح قلاميس. بعد أن ذكر ما يمسح عليه وأحكامه سيذكر هنا جملة من الممسوحات لا يمسح عليها. تفضل. ولا يمسح قلاميس جمع قلنسوة وهي المقطنات كدنيات القضاة والنوميات. قال في مجمع البحرين أظنها دنيات كدنيات القضاة والنوميات. قال في مجمع البحرين على هيئة ما تتخذه الصوفية الآن. الدنيات يعني هي زي يلبسونها القضاة ونحوهم والوجهاء، والنوميات معناها تتخذ للنوم، يعني تتخذ للنوم فنزعها سهل هي صعبة. نعم. ولا يمسح لفافة وهي الخرقة. وهم ذكروا في العمامة التي يجب أو التي يجوز مسحها أن تكون محنكة أو ذات ذؤابة، وهذه ما لها هذه الصفة. نعم. ولا يمسح لفافة وهي الخرقة تشد على الرجل تحتها نعل أو لا ولو مع مشقة لعدم ثبوتها بنفسها. اللفافة يعني تعرفون الشراب نعرفه، اللفافة يعني أن ما عنده شراب ويريد أن مثلا يتدفأ فيلف على رجله لفافة قماش يلف على رجله. ما حكم المسح على مثل هذا القماش؟ يقول لا يمسح عليه. طبعا هناك قول آخر في المذهب بجواز المسح، وابن تيمية انتصر لهذا القول واستدله بماذا؟ بأن النبي صلى الله عليه وسلم مسح على التساخين، وقال التساخين قال بل هذا اللي يلف لفافة المسح في حقه أولى لأنه يحتاج أكثر. ولا يمسح ما يسقط من القدم. هذا الثالث مما لا يمسح ما يسقط. أيوة. أو خفا يرى منه بعضه أي بعض القدم أو شيء من محل الفرض لأن ما ظهر فرضه الغسل ولا يجامع المسح. نعم. فإن لبس خفا على خف قبل الحدث ولو مع خلط أحد الخفين فالحكم للخف الفوقاني لأنه ساتر فأشبه المنفرد. وكذا لو لبسه على لفافة وإن كان مخرقين لم يجوز المسح ولو سترا. وإن أدخل يده من تحت الفوقاني ومسح الذي تحته جاز. وإن أحدث ثم لبس الفوقاني قبل مسح التحتاني أو بعده لم يمسح الفوقاني بل ما تحته. ولو نزع الفوقاني بعد مسحه لزم نزع ما تحته. هذه مسألة حكم لبس الخف على خف. قال إن لبس خفا على خف قبل الحدث ولو مع خرق أحد الخفين فالحكم للخف الفوقاني. طبعا يقولون إذا كان الخفان صحيحين فله المسح على أيهما شاء، وإن كان مخرقين الاثنين فلا يجوز له المسح على أي منهما. وإن كان الأعلى مخرقا والأسفل صحيح فيجوز له المسح على ماذا؟ على أيهما. فإن كان العكس فيكون المسح على الفوقاني. نعم. هذه 4 صور. طبعا قال وكذا لو لبسه على لفافة. طبعا قال فأشبه المنفرد. قالوا وله أن يمسح على التحتاني من باب أولى، وإنما نص المؤلف على الفوقاني لئلا يقول قائل أن الفوقاني لا يجوز المسح عليه في المسألة هذه اللي هي قال فإن لبس خفا على خف قبل الحدث ولو مع خرق أحد الخفين فالحكم للخف الفوقاني. قالوا له أن يمسح على التحتاني أيضا في هذه الصورة، وإنما نص المؤلف على الفوقاني لئلا يقول قائل أن الفوقاني لا يجوز المسح عليه لأن التحتاني هو الذي باشر العضو وهو الأول. قال وكذا لو لبسه على لفافة فيمسح على ماذا؟ على الفوقاني. وإن كان مخرقين لم يجوز المسح ولو سترا، يعني ما دام هذا مخرق وهذا مخرق ولو حصل فيهما ستر لا يمسح عليهما لأنهما مخرقين. وإن أدخل يده من تحت الفوقاني ومسح الذي تحته جاز ما لم يكن إيش؟ مخرقا. نعم هذا ضابط مهم. وإن أحدث ثم لبس الفوقاني قبل مسح التحتاني كمن توضأ ثم لبس الخف ثم أحدث ثم لبس خفا فوقه، هذه صورة مسألة. أحدث توضأ ثم لبس الخف ثم أحدث ثم لبس خفا فوقه. قال أو بعده صورتها توضأ ولبس الخف ثم أحدث ثم مسح على الخف ثم لبس خفا آخر، هذه الصورة هنا. قال لم يمسح الفوقاني بل ما تحته. لماذا؟ لأن من شرط المذهب أن يكون المسح على طهارة مائية كاملة. نعم. ولو نزع الفوقاني بعد مسحه لزم نزع ما تحته. لو نزع الفوقاني تعلق الحكم بالفوقاني ونزعه فينزع ما تحته لأن الحكم تعلق به وانتهى. تفضل.
ويمسح وجوبا أكثر العمامة ويختص ذلك بدوائرها، ويمسح أكثر ظاهر قدم الخف والجرموق والجورب. وسن أن يمسح بأصابع يده من أصابعه أي أصابع رجليه إلى ساقه، يمسح رجله اليمنى بيده اليمنى ورجله اليسرى بيده اليسرى ويفرج أصابعه إذا مسح. وكيف مسح أجزاءه. ويكره غسله وتكرار مسحه دون أسفله أي أسفل الخف وعقبه، فلا يسن مسحهما ولا يجزئ لو اقتصر عليه. ويمسح وجوبا على جميع الجبيرة لما تقدم من حديث صاحب الشجة. ذكر الآن كيفية المسح على هذه الممسوحات اللي ذكرها. طبعا ذكر 3 ممسوحات وترك الرابع اللي هو الخمر. قال ويمسح وجوبا أكثر العمامة ويختص ذلك بدوائرها، دوائر العمامة. طبعا قالوا وإن ظهر شيء من الرأس فيمسحه استحبابا. ويمسح أكثر ظاهر قدم الخف والجرموق والجورب. وسن أن يمسح بأصابع يده من أصابع رجليه إلى ساقه في الطريقة التي تعرف بهذا المسح، فيمسح أكثره ولا يجب الاستيعاب. ويمسح اليمنى أولا ثم اليسرى، وقيل يمسحهما جميعا، يعني له أن يمسح بهذه الطريقة وبهذه الكيفية. وكيف مسح أجزاءه. ويكره غسل الخف وتكرار مسحه. ثم قال دون أسفله، يعني أسفل الخف لا يمسح، وعقبه فلا يمسح أيضا العقب، ولا يجزئ لو اقتصر عليه، يعني لو أنه اقتصر على مسح العقب فقط فإنه غير مجزئ، أو مسح أسفل الخف أو الجورب فإنه غير مجزئ. ثم قال ويمسح وجوبا على جميع الجبيرة، وهذه الفروق اللي ذكرناها، أن الجبيرة يجب المسح والاستيعاب فيها بخلاف بقية الممسوحات. طيب خمر النساء ذكرها صاحب كتاب بغية المتتبع لحل ألفاظ الروض المربع. قال والخمر يمسح جميع أعلاها، يمسح جميع أعلاها. نعم نختم، معلش اليوم طولنا عليكم شوي. مبطلات المسح تفضل. ومتى ظهر بعض محل الفرض ممن مسح بعد الحدث بخرق الخف أو خروج بعض القدم إلى ساق الخف، أو ظهر بعض رأس وفحش وزالت جبيرة، استأنف الطهارة. فإن تطهر ولبس الخف ولم يحدث لم تبطل طهارته بخلعه ولو كان توضأ تجديدا ومسح. أو تمت مدته أي مدة المسح استأنف الطهارة ولو في صلاة، لأن المسح أقيم مقام الغسل، فإذا زال أو انقضت مدته بطلت الطهارة في الممسوح، فتبطل في جميعها لكونها لا تتبع. ختم الكلام في باب مسح الخفين بذكر المبطلات. قال ومتى ظهر بعض محل الفرض، يعني يجب أن يستر محلا معينا، فظهر بعض هذا المحل فإنه يبطل. قال بخرق في الخف أو خروج بعض القدم أو ظهر بعض رأس وفحش أو زالت الجبيرة، لأنها هذه كلها ممسوحات. طيب قول هنا ممن مسح بعد الحدث، هل هذا قيد ولا ليس بقيد؟ قال ومتى ظهر بعض محل الفرض ممن مسح بعد الحدث. أيوة أكثر الشراح أنه ليس بقيد، أن هذا ليس بقيد مقصود يعني. قال استأنف الطهارة، قالوا لأن الطهارة تعلقت بهذا الممسوح فلما زاله زالت الطهارة، وهذه من المفردات أيضا، هذه المسألة من المفردات الحنابلة. قال فإن تطهر ولبس الخف ولم يحدث لم تبطل طهارته بخلعه ولو كان توضأ تجديدا ومسح. قالوا لأنه لم يمسح ولم يحدث، لم يقع منه مسح ولا حدث، فبذلك لا تبطل طهارته. المبطل الثاني قال أو تمت مدته، استأنف الطهارة ولو في صلاة، يعني ولو كان في صلاة فيش فتبطل ويقطع الصلاة. طبعا ولو هذه خلافية، بمعنى أن عندنا في المذهب قول آخر أنه إذا كان في الصلاة فلا. قال لأن المسح أقيم مقام الغسل، فإذا زال وانقضت مدته بطلت الطهارة في الممسوح، وإذا بطلت الطهارة في القدم بطلت في الجميع. وبهذا نصل إلى نهاية كتاب باب المسح على الخفين، والله أعلم، وصلى الله على محمد.